إذا قابلت شابا يبلغ من العمر 20 عاما ووجهت له سؤالا يقول: من يهيمن على العالم اليوم؟ غالبا ما سيكون جوابه: الولايات المتحدة الأمريكية. جواب لن يكون نابعا عن رؤيته لأمريكا كدولة مثالية أو حتى قناعته بأنها دولة كبرى وقوية، لكنه ناتج عن تراكمات من السطوة الأمريكية في مختلف أنحاء العالم. ففي الواقع هو خلق في عالم أحادي القطب، وليس ذنبه إذا اعتبرت أن إجابته ناتجة عن قصر نظر. فالعالم منذ ما يقارب 3 عقود يعيش تحت مظلة أمريكية، ومن قبلها كان يعيش تحت مظلتين. انهارت الأولى، وقد نكون نشهد انهيار الثانية، لتنتهي بذلك أكثر من 100 عام من الهيمنة. الهيمنة مصطلح تردد كثيرا في أروقة السياسة مؤخرا: الهيمنة الغربية، الهيمنة الأمريكية، أو حتى الهيمنة الرأسمالية. فما هي حكاية الهيمنة؟ ومن أين انطلقت؟ ولماذا قد تنهار من بعد اليوم؟ ما إن اندلعت النيران في أوكرانيا بعدما أطلق فلاديمير بوتين الحرب عليها معلنا اندلاع حرب لم تشهدها القارة الأوروبية منذ سنين طوال، حتى تهافتت التصريحات العالمية عن الهيمنة الغربية على العالم، أو حتى الهيمنة الأمريكية وعن فرضية سقوطها وصعود قطب جديد. يمكن أن يكون كما أشار البعض هو روسيا التي ورثت قوتها عن الاتحاد السوفيتي السابق. لكن من أين ظهرت الهيمنة وإلى ماذا تشير؟ لم تكن الهيمنة مصطلحا حديثا، فقد ظهر قبل مئات السنين وحتى قبل ظهور الدول الحديثة أو ما تسمى الدول العظمى. فلطالما أشير للهيمنة على أنها هيمنة جماعية اجتماعية أو دول ما على غيرها، وتتعدد أشكال الهيمنة، فمن الممكن أن تكون اقتصادية أو سياسية أو عسكرية، وقد تكون كل تلك العناصر مجتمعة معا. نشأ المصطلح من الكلمة اليونانية الهيمنة، والتي تعني بشكل دقيق الزعيم، وكان الإغريق من أوائل من استخدموا ذلك المصطلح للإشارة على الهيمنة السياسية والعسكرية لمدينة على مدينة أخرى. لكن ذلك المصطلح أو حتى مفهومه العام تطور مع مرور الزمن ليأخذ جوانب أخرى وتفاصيل أكبر، حتى ظهرت في القرن التاسع عشر الهيمنة الثقافية، والتي أسس لها كارل ماركس صاحب النظرية الماركسية، إذ يقول أن الطبقة الحاكمة يمكنها التأثير على العادات والقيم في المجتمع، وبذلك ستكون هي المهيمنة على الدولة والشعب. تفسير ماركس للهيمنة أخذنا لمفهوم جديد للهيمنة بشكل عام، فقد تغيرت من كونها إشارة لسيطرة دولة على أخرى إلى هيمنة جماعات نافذة داخل الدولة. والتاريخ القديم حمل أمثالا كثيرة عن الهيمنة. فما بين القرنين الثامن والثاني قبل الميلاد سيطرت دولة مدينة سبارتا على رابطة بيلوبونيز، وفي القرنين الأول والرابع عشر الميلادي ظهر الزعيم الهندي هارشا ليخضع شمال الهند تحت هيمنته. ومع ذلك يبقى التاريخ الحديث حافلا بالهيمنة، فخلال القرنين الخامس والتاسع عشر تمكنت الدول الغربية من الهيمنة على معظم أنحاء العالم، حتى انكسر ذلك العرف بعد بداية القرن العشرين. فذلك القرن كان حافلا بالتغيرات، والسبب الأول هي الحروب العالمية التي غيرت تركيبة الكوكب، وثانياً ظهور دول كبرى اعتمدت بشكل رئيسي على قوتها البشرية والمالية. فخلال اندلاع الحرب العالمية الأولى ثم الحرب العالمية الثانية كان العالم شاهداً على انهيار كل من ألمانيا وإيطاليا، وهما من بين القوى الأوروبية الكبرى حينها. وكانت حصيلة تلك الحروب صعود دول مهيمنة جديدة كانت تشمل بشكل رئيسي في البداية كلا من فرنسا والصين والاتحاد السوفيتي وبريطانيا والولايات المتحدة. رغم ذلك انحاز عدد من تلك الدول الخمسة لترتيب أوراقه الداخلية من جديد، ليبقى في الكوكب قطبان فقط هما الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي، خصوصاً أن وجودهم أمام بعضهم البعض كان مبنياً على أساس تبنيهم لإيديولوجيتين متعارضتين، حيث تبنى الاتحاد السوفيتي الشيوعية واتجهت الولايات المتحدة للرأسمالية.
ما أشعل صراعاً طويلاً بينهما كان نتاجه الحرب الباردة التي استمرت لعشرات السنوات. وعلى الرغم من كونها حرباً لم تطلق فيها رصاصة واحدة مباشرة، لكنها سببت الكثير من القلق والمشاكل حول العالم، لعل أكبرها الحرب الكورية ومن ثم الحرب الفيتنامية، وآخرها الحرب في أفغانستان والتي أنهكت الجيش السوفيتي بدعم أمريكي. وانقضت الحرب الباردة بسقوط الاتحاد السوفيتي عام 1991 ليشهد العالم حينها ولادة القطب الواحد للكوكب، وهي الولايات المتحدة الأمريكية، والأخيرة كانت أكبر مثال حي عن الهيمنة العالمية. فمنذ سقوط الاتحاد السوفيتي اتخذت واشنطن كل قوتها الاقتصادية والعسكرية والسياسية لفرض هيمنتها على العالم، وعلى عكس السابق كان الخيار العسكري فعالاً بقوة لدى واشنطن. فمع بداية الألفية الثانية دخلت الولايات المتحدة بجيشها كلاً من العراق وأفغانستان، وباتت أكثر تدخلاً في مناطق متوترة عدة على رأسها الشرق الأوسط، حيث أصبحت على أبواب إيران، وقادت تحالفات عسكرية عدة ضد أعدائها. كما نجحت من خلال مسمى الإرهاب العالمي من التدخل في العديد من الدول حول العالم، يضاف لذلك قوتها العسكرية خصوصاً في مجال بيع الأسلحة، حيث نجحت من فرض سطوتها بقوة على الدول. ومن جانب آخر استخدمت سيف العقوبات لفرض ما تريد في بعض الدول. واشنطن كانت الأقوى في صراع الهيمنة، إذ بات مصطلح الهيمنة الأمريكية يشير بقوة لسيطرتها، وبات هو واقعاً بشكل كبير أكثر من أي وقت سبق. لكن اليوم وبعد اندلاع الحرب الأوكرانية الروسية باتت المؤشرات تشير بشكل أقوى لانكسار تلك الهيمنة، ما قد يؤدي لغيابها أو حتى صعود قطب جديد. ولكن ما هي الأسباب؟ بعد 30 عاماً على سقوط الاتحاد السوفيتي تقريباً، تعود روسيا اليوم للدخول لأوروبا الشرقية، والتي في الواقع سابقاً كانت جزءاً من الاتحاد السوفيتي، ما يعني انهيار جزء من الداعمين لواشنطن في أوروبا. على الجانب الآخر وتحديداً في أوروبا الغربية بات الانقسام أكبر من السابق بكثير، حيث انفصلت بريطانيا عن الاتحاد الأوروبي والذي يعتبر الحليف الأول لواشنطن، مع زيادة التوتر داخل القارة ذاتها، إذ باتت اليوم العديد من الدول قلقة من خطط ألمانيا لإعادة التسليح، بالإضافة لاتجاه كل دولة لتقوية جيشها بعيداً عن الناتو والاتحاد الأوروبي. أما في آسيا فخرج مارد جديد قادم بقوة، حيث تعمل الصين بقوة على صنع قطب جديد في الكوكب، وتحاول أمريكا كبح نفوذها من خلال تايوان. وفي الشرق الأوسط تغيرت المعادلة بشكل كبير، إذ باتت اليوم العديد من الدول بعيدة عن واشنطن التي بدورها لم تعد تعرف من أين تؤكل الكتف. يمكن القول أننا اليوم نشهد عصر انحسار الهيمنة الأمريكية، ويمكن أن نكون شاهدين على انهياره، وما بعد ذلك سيكون صعود جديد وقطب جديد ومعه هيمنة جديدة.